اليوم غادي ندخلوا القلب واحد من أغرب ويمكن أخطر القرارات اللي دازت في التاريخ ديال الكرة الإفريقية. كنهضروا على واحد القرار ديال الكاف جا من بعد فوضى وانسحاب ما كانش متوقع في ماتش ديال النهائي. هذا القرار توصف بالهزيل والبعض سماه فضيحة بكل معنى الكلمة. يلا نشوفوا مجموعين علاش هاد السابقة الخطيرة كيعتبروها الناس ضربة قاضية لمبدأ اللعب النظيف. هاد الجملة صراحة كتضرب في الصميم وكتلخص كل شيء. كتعبر على واحد الإحساس عميق بالخيانة. الخيانة ديال المبادئ اللي المفروض الكورة مبنية عليها: الاحترام، الروح الرياضية وتطبيق القانون. بحالي للأساس اللي واقفة عليه اللعبة كلها جينا وضربناها في ظهره. ولكن السؤال اللي كيطرح راسه بقوة هو كيفاش ممكن هيئة بحال الكاف توصل لقرار كيبان متناقض لهذه الدرجة؟ باش نفهموا القصة كاملة خاصنا نرجعوا اللور خطوة بخطوة ونشوفوا الأحداث كيف ما وقعت. يلا نحللوا هاد الشيء. من بعد ديك الأحداث الخطيرة العينين كلها كانت على الكاف. كل شي كان كيتسنى قرار حاسم، قرار تاريخي يرجع الأمور بلاصتها. ولكن الجواب كان صدمة للجميع. اللجنة التأديبية اكتفت بواحد العقوبات للمتتبعين وصفوها بالهزيلة، والبعض مشى بعيد وقال هذه فضيحة بكل المقاييس. وهنا فين كاينه الخطوره ديال بصح. حنا ما كنهضروش على مجرد خطأ تحكيمي في شي ماتش عادي، لا، حنا كنهضروا على شي حاجه كتقيس الاساس ديال اللعبه، كتقيس الثقه، ديك الثقه اللي المفروض تكون عندنا في هاد المؤسسات. يعني بحال الا ولينا كنقولوا ان القوانين والهيبه ديال الكاف نفسها ولات في المحك. ولكن باش نفهموا علاش هاد القرار دار هاد الضجه كلها، ضروري نرجعوا لقلب الحدث. شنو هو اصلا الجرم اللي تسبب في هادشي كامل؟ يلا نرجعوا لديك الليلة ديال النهائي. تخيلوا معايا السيناريو: نهائي كأس إفريقيا، المغرب ضد السنغال. الملايين ديال الناس كيتفرجوا. فجأة الفريق السنغالي كيدير فوضى كبيرة في الملعب. ولكن الأخطر واللي عمرها تشافت في شي نهائي قاري هو إنه قرر بكل بساطة ينسحب من الماتش. انسحاب كامل من أهم ماتش في البطولة. هذه سابقة خطيرة جداً. وهنا فين كاين الصدمة الكبيرة، وهنا فين العقل كيحبس. التناقض الصارخ بين الخطورة ديال داكشي اللي وقع والضعف ديال العقوبة اللي جات من بعده. هاد الفجوة الكبيرة هي اللي خلقت موجة ديال الغضب والانتقادات. شوفوا معايا هاد المقارنة كتوضح اللغز كامل. في جهة عنا جرم رياضي خطير، فوضى عارمة وانسحاب من نهائي قاري، وفي الجهة الأخرى شنو لقينا؟ مجرد غرامات مالية بسيطة وشي إيقافات شكلية. واش هاد الشي كيدخل العقل؟ التوازن هنا ما كاينش نهائياً، وهاد الشي هو اللي خلى الناس تغضب. المحللين الرياضيين لقاو ليها واحد السمية: سياسة الطرديات. شنو كتعني؟ يعني بعبارة أخرى أن إرضاء الخواطر وتجنب الصداع كيولي أهم من تطبيق القانون. كتولي المصالح الخاصة هي اللي كتغلب على العدالة الرياضية. وهذه هي الخطورة الحقيقية ديال الموضوع. إذن هاد المنطق ديال يلا نرضيو الخواطر كيوصلنا لصلب المشكل. هاد الشي كيتعتبر ضربة مباشرة واضحة لواحد من أهم المبادئ في عالم الرياضة، مبدأ اللعب النظيف أو كيف كنقولوا الفير بلاي. يمكن أخطر رسالة في هذا القرار هي أنه بكل بساطة ساوى بين المعتدي والضحية. يعني الفريق اللي دار الفوضى وانسحب اتعاقب بواحد الخفة اللي لا تصدق، وبالمقابل الفريق اللي بقى في الملعب واحترم القانون ملقاش حتى إنصاف. هادشي كيقلب المنطق ديال العدالة رأساً على عقب. وهذه رسالة سامة لأي واحد كيلعب الكرة في القارة. النتيجة: الكاف بهذا التساهل بحال اللي عطات الضوء الأخضر لأي فريق آخر في المستقبل. الرسالة واضحة: دير الشغب وانسحب، ماشي مشكل كبير، العقوبة غادي تكون خفيفة. بهالطريقة الباب كيتحل على مصراعيه للفوضى. إذن ملي كنفتحوا الباب للفوضى وكتولي خيار مقبول، فين ممكن نوصله؟ هادشي كيدينا لواحد السيناريو مقلق بزاف، وهو مستقبل كرة القدم الإفريقية اللي ممكن يتحول لساحة كيحكمها قانون الغابة. وشنو هو قانون الغابة في الكورة؟ بسيط، هو عالم اللي فيه الأقوى هو اللي كيربح، ماشي اللي كيلعب مزيان أو كيحترم القانون. عالم ديال البلطجة ماشي ديال الرياضة. والخوف الكبير هو أن الكاف بهذا القرار كأنها كتقول لنا رسمياً مرحباً بكم في هذه المرحلة الجديدة. هادشي عنده تأثير الدومينو،
كل حاجة كتجر الخرا، كيبدا بقرار واحد متساهل. هذا القرار كيشجع فرق أخرى لأنها تدير نفس الحاجة، وبالتالي الفوضى كتولي تكتيك مقبول بحال أي تكتيك آخر في الملعب. والنتيجة في الآخر النزاهة ديال البطولات القارية كلها كتولي في خطر كبير. فالأخر هادشي كامل كيتلخص في كلمة واحدة: المصداقية. كيفاش ممكن للجمهور يثيق في شي مسابقة إذا كان الانسحاب من النهائي ديالها كيتعاقب عليه بهاد الخفة؟ هادشي ماشي غير كيضرب المصداقية، هادشي كيقتل روح المنافسة من الأساس ديالها. غادي نختموا بهاد السؤال اللي كيلخص الأزمة كلها وكيخلينا نفكروا مزيان. ملي الجاني كيتعامل تقريبا بحال الضحية، شنو كيبقى لينا من العدالة؟ شنو هي القيمة اللي كتبقى للقانون؟ السؤال كيبقى مفتوح، والجواب عليه هو اللي غادي يحدد المستقبل ديال الكرة اللي كنبغيوها كاملين في القارة ديالنا.